هل مررت يوما بموقف ظننت أنه يدمرك، ثم اكتشفت بعد سنوات أنه كان ينقذك؟ شخص ظهر في حياتك فجأة، أحدث فيها زلزالا ثم اختفى كأنه لم يكن، أو فرصة ضاعت منك رغم أنك أردتها بكل جوارحك. في تلك اللحظة تسأل: لماذا الآن؟ لماذا هذا؟ لماذا أنا؟ اليوم لن أعطيك إجابات جاهزة، لكنني سأريك معنى قد يغير طريقة نظرتك لكل ما يمر بك. في علم الله لا يوجد شيء اسمه مصادفة، لكن هناك شيء أعمق من ذلك، هناك التوقيت. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر، وإذا كان الله قد جعل للآجال أوقاتا لا تتقدم ولا تتأخر، فإن المؤمن يتأمل في أن أقدار الله كلها تجري بعلمه وحكمته. كل لقاء، كل فراق، كل خسارة، كل نجاة. السؤال ليس فقط لماذا حدث هذا، بل أحيانا الأعمق منه: لماذا حدث هذا الآن؟ فكر معي، أصعب الناس الذين مررت بهم في حياتك، الذين أبكوك أو خذلوك أو كسروا ثقتك، ماذا لو كان مرورهم بحياتك رغم كل الآلام سببا في درس لم تكن تتعلمه في غيره؟ الله يجري أقداره بأسباب، ومن تلك الأسباب أناس يدخلون حياتنا فيغيرونها دون أن يقصدوا ذلك أحيانا، ودون أن ندرك نحن في تلك اللحظة ما الذي يبنى فينا. الشخص الذي خذلك في قمة ضعفك ربما كان في ذلك ما يدفعك نحو الله حين لم يبقى لك أحد سواه. الشخص الذي أحببته ولم يكتمل معه المسار، لعل في ذلك حكمة لم تتضح بعد، والله أعلم بما فيه خيرك. حتى من آذاك قد يكون الله جعل في ذلك الأذى سببا لشيء لم تكن تصل إليه لو بقيت مكانك. أعرف شخصا خسر وظيفة أحبها بشكل مفاجئ وظالم، مكث أشهرا يشعر بالمرارة، ثم اضطر للبحث في مجال آخر، فاكتشف موهبة كانت نائمة فيه. اليوم هو أكثر سعادة مما كان عليه. الظلم الذي وقع عليه لم يكن شيئا محمودا في نفسه، لكن الله هو أحكم الحاكمين، جعل في ذلك الحدث سببا لانتقاله إلى ما هو أفضل، وهذا وحده يكفي لأن نحسن الظن. أحيانا لا يأتي التدبير الإلهي عبر شخص، بل عبر موقف، خطة تتعطل، طريق يغلق، باب يوصد في وجهك، وأنت في تلك اللحظة غاضب، محتار، تشعر أنك متروك. لكن تأمل، قد يمنع الله عنك أمرا لحكمة يعلمها سبحانه لا تراها أنت في تلك اللحظة، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. هذه الآية ليست مجرد عزاء، بل هي تنبيه من الله أن حكمه على الأشياء يختلف عن حكمنا نحن عليها. نحن نرى الظاهر، والله يرى ما لا نراه. الخطوة الأولى والأصعب تحويل السؤال، بدلا من قول لماذا أنا، قل ما الحكمة التي يمكن أن أستفيدها من هذا الابتلاء. هذا التحويل يغير كل شيء، لأن السؤال لماذا أنا سؤال يحبسك في ضيق، أما السؤال عن الحكمة فهو يجعلك تقف أمام الله بقلب طالب لا بقلب محتج. عندما تمر بموقف صعب اسأل نفسك: ما الذي كشفه لي هذا الموقف عن نفسي؟ هل أظهر ضعفا أحتاج إلى العمل عليه؟ ما الذي تغير في علاقتي بالله بسببه؟ هل قربني أم بعدني؟ والجواب يخبرك كيف تتعامل معه. لو اكتشفت بعد سنوات أن في هذا الموقف خيرا، فما الذي كان يمكن أن يكون؟ هذا السؤال يفتح قلبك
على حسن الظن بالله قبل أن ترى النتيجة. إن كنت الآن في لحظة لا تفهمها، إن كان هناك شخص أو موقف يربك حياتك، لا أقول لك فقط اصبر وسيمضي، أقول لك أنت في مرحلة من مراحل حياتك لم تتضح حكمتها كاملة بعد. والله الذي يعلم ما كان وما سيكون قدر وقوع هذا الأمر في هذا الوقت. لا نستطيع أن نجزم بسبب كل شيء يحدث لنا، لكننا نستطيع أن نحسن الظن بمن بيده كل شيء. الله لطيف بعباده. اللطيف ليس فقط الرحيم، اللطيف هو الذي يصل إليك من حيث لا تتوقع، بما لا تتوقع، في الوقت الذي لا تتوقع، وهذا وحده كاف لأن يطمئن القلب. أريد منك شيئا واحدا قبل أن تغلق هذا الفيديو. فكر في موقف مررت به وكنت تظنه كارثة، ثم اكتشفت لاحقا أن فيه خيرا لم تكن تراه. شاركه في التعليقات، ليس لأجلي بل لأن تجربتك قد تكون هي الكلمة التي يحتاجها شخص آخر يشاهد هذا الفيديو الآن وهو في قمة يأسه. أنتم تبنون بعضكم بعضا، وهذا هو أجمل ما في هذه القناة.